يعني تعبت ايامي، بس هسه يعني زوجي شوية نساني كل شيء. زوجك زين. اي، فدوى القلبه. والله. اموت عليه. عندهم زين يا اي، احبه. الله إي. يعطيك الصحة والعافية. ورغم متزوج علي، احنا ثلاثه. زوج ثلاثة هو؟ اي، الاولى واني الثانية والثالثه. هات الثانية. انا الثانيه، اي. لا، الحمد لله، بس مهما كان احبه. والله. والله. ما تغارين؟ انا ما غار. والله. والله، ليه؟ ما مقصر علي، لا عليه ولا على بناته، يموت علي والله. زين، اذا وقع بظرف؟ روحي فداء. والله. بالقرآن. ونسوان عافنا. ابيع الكليات والله العظيم وامانه الله. شنو هذا الحب هذا؟ روحي من الدنيا روحي، تعرف شنو؟ إيه. اموت عليه. عمي. يعني انا مو قدامكم طبعا احكي، انا احكيها اي قدام كل واحد، حتى قدام وانا اشوف حتى عيونك شنو تذكرين. اي، احبه، اي. اذا قال راسي يوجعني الدنيا تنقلب، ها؟ شنو؟ انا اوقع قبله. شنو هاي؟ والله العظيم، إي. عمي هنيالنا بيش. إيه. والله العظيم. اي. زين، تشوفين شو هسه يعني بهذا الوقت، هسه انتم السبعينات تحبون صح، تشوفين هذا البنات هسه، تشوفين انه ماكو حب صحيح؟ هسه ماكو. والله. لا. يعني ماكو بنيه هيك تحب مثلك؟ لا. رجلها؟ لا، اتحداها والله العظيم. احنا النسوان خاصة الجيل القديم يعني يعني متزوج. السبعينات. كل كان جيل قديم؟ اي، كنا جيل كل كان جيل القديم. اي، بس الصغير ومواليد زين، 80. انتوا ثلاثتكم تحبون؟ انا بالنسبة لي. إيه، شو تشوفين؟ هن يحبون الصدق. مو ما اعرف بالقلوب. انت ما تريدين تسوي مشاكل. لا، أنا ويا ما أعرف. الضرة. لا، بصراحة انا ما اعرف. لا، شو تشوفين نظريا؟ تشوفين همي ودود؟ اي. يعني كلكم تحبون. اي، نفس المحبه. الله ابو عائشة امورك طيبه. إي، لا لا. الله يعطيك الصحة والعافية. عيني علينا. والله. والله ما العظيم. تقدرون تحجون وياه. لا، ليه؟ ما مقصر. نعم. ابد، نهائي نهائي ما مقصر ويانا. زين، لو طلع لك هذا الفانوس السحري أي. وهذا بالثلاث امنيات وقال لك طلبي ثلاث امنيات شخصيه، ايش راح تتمني؟ اتمنى اروح بيت الله. من تروح بيت الله؟ اي، اريد، وهسه على اساس دا يوديني خطيه. يروح وياك هو؟ اي طبعا، رجلي على رجلي. والله ما تخليه يروح وحده. لا لا.